بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جاءنا هاتف B310. الهاتف ميت، أي لا يشتغل ولا توجد سحبات على الباور سبلاي. بعد فتحه وإلقاء نظرة على البطاقة الأم اتضح أنه يوجد عنصر كهربائي وهو دايود محترق. لذلك أنصح قبل بدء عملية القياسات بالملتيمتر يستوجب عليك أو من أحسن تفقد البوردة، لعل وعسى تجد عنصر معطوب تقوم بتغييره ويحل المشكل. سوف أقوم بتغيير العنصر الكهربائي الذي اتضح أنه محروق، ونلاحظ هل اشتغل الهاتف أو لا.